السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايب قلبي طلاب الصف السادس، عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله هنبدأ في الوحدة العاشرة، وحدة معدل الوحدة. وهنبدأ بأول 3 دروس عندنا، وهما معدل الوحدة، ويعني ايه تحديد معدل الوحدة، ويعني ايه استخدام معدل الوحدة. من غير كلام كتير يلا بينا نبدأ. أول حاجة يا شباب، احنا عرفنا يعني ايه معدل. معدل هو مقارنة بين كميتين مختلفتين. معدل الوحدة برضو مقارنة بين كميتين مختلفتين، بس الكمية التانية لازم أن تكون وحدة واحدة. فمعدل الوحدة تعريفه ايه؟ هو مقارنة بين كمية ما ووحدة واحدة من كمية أخرى. زي 2 كيلو من الدقيق لكل قالب كيك، يبقى قالب واحد كيك، يبقى ده كده معدل وحدة. 3 طلاب لكل مقعد، لكل ايه مقعد، يبقى ده برضو معدل وحدة. 4 كتب لكل تلميذ، يبقى 4 كتب لكل تلميذ، الوحدة التانية واحد. فاحنا يا شباب عايزين نعرف يعني ايه معدل وحدة، او نحدد ازاي نعرف معدل الوحدة. فبيقول لي هنا 4 اقراص من العجين لعمل فطيرة واحدة. هنا احنا عندنا 4 اقراص، دي الوحدة الاولى. الوحدة التانية اللي عمل فطيرة واحدة واحد، يبقى ده كده معدل وحدة. بيقول لي 3 ايام لقراءة قصة واحدة، يبقى ده كده معدل وحدة. معدل ايه؟ وحدة. هنا بقى ركز، 16 ورقة لكتابة بحثان. هنا يا شباب، هنا الوحدة التانية 2، يبقى ده كده ليس معدل وحدة. بس خلي بالك ان احنا ممكن نخلي المعدل ده هو معدل، ينفع نخليه معدل وحدة. طب ازاي يا مستر؟ ما هو 16 لكتابة بحثان، يبقى البحث الواحد كام؟ 8. يبقى لو احنا كتبنا 8 اوراق لكل بحث، يبقى احنا كده حولناه لمعدل ايه؟ وحده. يبقى احنا نعرف نحول لمعدل وحده. طيب بيقول لك مصنع ينتج 1800 لمبه في 4 ساعات، ده معدل وحده؟ لا يا مستر، مش معدل وحده. بيقول لك يصب صنبور مياه 120 لتر في الساعه الواحده، ساعه واحده، يبقى ده كده معدل وحده. يبقى احنا يا شباب عرفنا يعني ايه هو معدل الوحده. يبقى معدل الوحده تاني هو مقارنه بين كميه وكميه واحده، يبقى لازم تكون ايه الوحده الثانيه واحد. طيب امتى بقى نحدد معدل الوحده، او ازاي نجيب معدل الوحده؟ تعالى كده نحل عليه على طول. احنا عندنا 4 طرق، عندنا 4 طرق. اول طريقه عندنا وهي طريقه مخطط الشريطي، زي ما احنا خدنا في الوحده اللي فاتت. وبعد كده خط الاعداد المزدوجه، تمام. وبعد كده جدول النسب، وبعد كده باستخدام الخوارزميه. تعالى نحل كل طريقه، نحل عليها مساله. بيقول لي لقطع مسافة 36 كيلو متر نحتاج 4 ساعات. بيقول لك باستخدام المخطط الشريطي. يبقى احنا يا شباب هنمسك كده ونرسم مخططين، ونرسم ايه؟ مخططين. ادي 1 2، ونشوف الوحدة التانية كام؟ الوحدة التانية 4، يبقى نقسم الاتنين ل4، يبقى 1 2 3، 1 2 3. ونمسك التاني 4 ساعات، هنحط هنا 1 1 1 1. طب احنا عايزين نحط ال 36 نحطها جوه 4، يبقى 36 على 4 يعني فيها الكام؟ فيها التسعة. يبقى احنا هنحط هنا 9 وهنا 9 وهنا 9 وهنا 9. يبقى احنا كده لقطع مسافة 36 كيلو متر نحتاج 4 ساعات. يبقى انا عايز معدل الوحدة، يبقى معدل الوحدة هو هو 9 كيلو متر لكل ساعة واحدة. يبقى ده كده معدل الوحدة. ليه؟ لأن الكمية التانية 1. يبقى ده كده باستخدام المخطط الشريطي. طيب رقم 2 بيقول لي يوجد 150 راكب في 5 أتوبيسات. عايزين باستخدام خط الأعداد المزدوج أهو. أدي خط أعداد وأدي خط أعداد. اللي تحت هنحط فيها 5 أتوبيسات، يعني هنمشي 1. أدي أتوبيس، أدي التاني، أدي التالت، أدي الرابع، أدي الخامس. الخمسة قدامها 150. طب احنا عايزين في الاتوبيس الواحد، يبقى نقسم 150 على 5 فيها ال 30. عايزين نكمل كمل، مش عاوز خلاص احنا عايزين ديت. يعني كده كل ايه اتوبيس هيشيل راكب، هيشيل 30 راكب. يبقى كده هنقول له ايه؟ معدل الوحدة هو 30 راكب لكل
اتوبيس. يبقى كده يا شباب احنا عملنا ايه؟ عملنا ايه؟ بنجيب معدل الوحده، بيجيب لي هو معدل عادي واحنا نجيبه لمعدل وحده. طيب رقم 3 بيقول لي 24 برتقاله لعمل 8 لتر عصير باستخدام جدول النسب. دي سهله دي، هنرسم جدول جميل ونقسمه ل3. هنكتب هنا البرتقال وهنا لتر من العصير. حلو، هنا 24 8 يبقى 24 برتقاله عمل لي 8 لتر. احنا عايزين نعرف اللتر الواحد هيبقى فيه قد ايه. يبقى ال8 هنا بقت 1 يعني قسمنا على ال8 يبقى نقسم 24 على ال8. 24 على ال8 فيها 3 يبقى كده 3 معدل الوحده هو 3 برتقالات لعمل لتر. صعب الكلام يا شباب؟ طيب هنا بقى دي اسهل واحده، فصل به 21 مقعدا في 3 صفوف، اوجد معدل الوحده باستخدام الخوارزميه. دي سهله، انت بتقسم 21 على 3 فتديك كام؟ 7. يبقى المقعد الواحد او الصف الواحد فيه كام مقعد؟ 7. يبقى 7 مقاعد في الصف الواحد، في الصف الايه؟ الواحد. طب يا شباب احنا عايزين نعرف معدل الوحده احنا بنستخدمه في ايه؟ اكتر او اشهر حاجه بنستخدمها هي المقارنه. تعالى كده نشوف مقارنه وان احنا نجيب كمان ايه؟ شويه حاجه. طب تعالوا هنا يا شباب نشوف بقى احنا هنستخدم في ايه معدل الوحده. بيقول لي هنا تمشي هدى مسافه 14 متر في ساعتين. يبقى كده في الساعه الواحده بتمشي قد ايه؟ يبقى هي كده تمشي هدى في الساعه 7 متر. تمام، ده كده معدل ايه؟ ده كده معدل وحده، ده كده معدل ايه؟ وحده. فبيقول لي فما المسافه التي تمشيها في 3 ساعات؟ طب هي بتمشي في ساعه 7 يبقى بتمشي في ال3 ساعات قد ايه؟ يبقى 7 في 3 يبقى 7 في 3 بتساوي 21. يبقى هنقول له كده تمشي هدى في 3 ساعات 21 متر. صعب الكلام يا شباب؟ يبقى معدل الوحده بيفيدني، اول فايده بيفيدني بالحاجات دي. اوجد معدل الوحده باستخدام طرق مختلفه لسياره تقطع مسافه 630 كيلو متر في 5 ساعات. فما المسافه التي تقطعها نفس السياره في زمن قدره 7 ساعات. اول حاجه هنجيب معدل الوحده، يبقى معدل الوحده هو هنقسم يا شباب 630 على 5. 630 على 5 هتيجي على جنب وتستخدم ايه؟ خوارزميه المعياريه اللي هي الاسم المطول. انا عملتها تطلع 124 كيلو متر. يبقى في الساعه الواحده هتمشي كيلو ايه؟ 124 كيلو متر في الساعه. ده كده معدل الوحده. طب هو عاوز قد ايه في ال7 ساعات؟ يبقى نضرب 7 في 124. 7 في 4 ب 28، 8 ومعايا الاتنين. 7 في 2 ب 14 و2 16، 6 ومعايا الواحد. 7 في 1 ب 7 و1 8 يبقى 868 كيلو متر. يبقى كده هنقول له تقطع السيارة في 7 ساعات 868 كيلو متر. صعب الكلام يا شباب؟ طيب رقم 4 بيقول لي ما المبلغ الذي ستدفعه لشراء 3 كيلو جرامات من الجبن إذا كان ثمن 2 كيلو جرام هو 400 جنيه. يبقى احنا هنعمل ايه يا شباب؟ هنجيب معدل الوحدة. معدل الوحدة اللي هو تمن الكيلو الواحد. يبقى هنقول له بيساوي 2 كيلو بكام؟ ب 400 يعني 400 على الاتنين فيها 200 يبقى 200 جنيه لكيلو جرام. يبقى ال3 كيلو جرام كام؟ يبقى ثمن 3 كيلو جرامات هو هنضرب 200 في 3 يبقى 600 جنيه. 600 ايه؟
جنيه. وبكده يا شباب يبقى احنا استخدمنا اول حاجه في معدل الوحده او تحديد معدل الوحده. تعالى بقى نشوف اشهر حاجه بنستخدمها في معدل الوحده وهي المقارنه. وهي الايه؟ المقارنه. لما اخش سوبر ماركت والاقي فيه عرضين، فعايز اعرف ايه العرض الافضل، ايه العرض الافضل. طب تعالى كده نشوف احنا هنستخدمها في ايه. وهنا يا شباب اشهر حاجه لاستخدام معدل الوحده وهو تحديد افضل سعر. تحديد افضل سعر يعني او تحديد افضل حاجه. فبيقول لي في احد اختبارات ماده الرياضيات استغرق احمد 7 دقائق لحل 14 مساله. يبقى كده احمد حل كام مساله في الدقيقه؟ فاحنا هنقسم 14 على السبعة فتديني 2. يبقى هو كده حل 2 مساله في الدقيقه الواحده. تمام، ده كده احمد. بينما استغرقت مريم 8 دقائق لحل 24 مساله. يبقى مريم استخدمت 24 على 8 او حلت 24 مساله في 8 دقائق. يبقى 3 مسائل في الدقيقه الواحده. يبقى كده مين اسرع؟ مريم حلت 3 في دقيقه واحمد حل 2 في دقيقه. يبقى طبعا مريم. يبقى كده مريم هي الاسرع في الحل. وده بنستخدم في معدل الوحده. طيب ايه تاني؟ ايهما افضل ولماذا؟ تمام، بيقول لك فريق احرز 32 هدفا خلال 8 مباريات. حلو. ام فريق احرز 21 هدفا خلال 7 مباريات. يبقى احنا هنجيب معدل الوحده لكل واحد فيهم. يعني 32 على 8 ده كده الفريق الاول هيساوي 4. يبقى كده الفريق الاول احرز 4 اهداف في المباراة الواحدة. حلو. طب الفريق الثاني هو احرز 21 هدفا خلال 7. يبقى نقسم 21 على 7 بيساوي 3. يبقى الفريق الثاني احرز 3 اهداف في المباراة الواحدة. يبقى كده يا شباب مين افضل؟ طبعا افضل اللي فوق. خلي بالك مين احسن؟ اللي يحرز 4 اهداف في المباراة ولا 3؟ اكيد طبعا اللي بيحرز 4. يبقى كده الفريق الاول هو الافضل. طب ولماذا؟ لانه احرز 4 اهداف كل مباراة. سهلة جدا. هنا بقى اللي انا بقول لك بيحدد معدل الوحدة، بيخليني اعرف انهي افضل في السعر. فهنا بيقول لي شراء 9 حقائب بسعر 540 جنيه ولا شراء 7 حقائب بسعر 490 جنيه. فأي العرضين افضل للشراء؟ يبقى تعالى كده العرض الاول. مش دايما يا شباب اللي بيبقى اقل في السعر هو الافضل. يعني تعالى العرض الاول احنا هنقسم 540 على 9. هتحط الصفر و54 على 9 فيها 6. فهتبقى 60 جنيه لكل حقيبة. طيب والتاني 7 حقائب بسعر 490. يبقى العرض الثاني بيساوي 490 على 7. يبقى بيساوي 70. حطيت الصفر و49 على 7 فيها 7. يبقى 70 جنيه لكل حقيبة. يبقى انهي عرض افضل؟ طبعا الاول. يبقى العرض الاول هو الافضل عشان الحقيبة فيه ب60 بس التاني الحقيبة فيه ب70. طب يلا رقم 5. بيقول لي مصنع ينتج 3000 لمبة خلال 3 ساعات ام مصنع ينتج 3200 لمبة من نفس النوع خلال 4 ساعات. يعني هو بيقول لك من نفس النوع ده بينتج قد ايه؟ 3 ساعات 3000 لمبة خلال 3. يبقى 3000 على 3 يعني كده بينتج قد ايه؟ 1000 لمبة
في الساعة. طب والتاني 3200 على 4، يعني كده هينتج قد ايه؟ 800. حطيت الصفرين و32 على 4 فيها 8 لمبة في الساعة. يبقى انهي افضل؟ طبعا الاول بينتج 1000، التاني 800. يبقى المصنع الاول هو الافضل. وبكده يا شباب معدل الوحدة سهل جدا. عرفنا يعني ايه هو معدل الوحدة، ويعني ايه نستخدم معدل الوحدة، ويعني ايه نحدد معدل الوحدة. تعالوا نحل اكتر على معدل الوحدة. يلا بينا يا شباب نحل على معدل الوحدة. بيقول لي هنا معدل الوحدة المناسب 8 لترات لكل 4 زجاج، يعني 8 على 4 فيها الاتنين، يبقى لتران لكل زجاجة. أي مما يلي يعبر عن معدل وحدة. تعالى كده نقرأ واحدة واحدة. 20 جنيه لكل 2 كيلو جرام، ولا 105 كيلو متر لكل 3 ساعات، ولا 3 لتر لكل زجاجة؟ طبعا 3 لتر لكل زجاجة من غير ما نكمل، لأن هنا ده الوحدة التانية 1. طب رقم 3 بيقول لي المقارنة بين كمية ما ووحدة واحدة من كمية أخرى تسمى معدل الوحدة. ترسم هبة 7 لوحات لكل 3 أسابيع، يعني بترسم قد إيه؟ 7 على 3. إحنا كده هنستخدمها أهي 7 على 3. فإحنا عايزين نعرف ترسم قد إيه في 9 أسابيع. يعني التلاتة بقت 9، ضربناها في 3، يبقى نضرب 7 في 3، 7 في 3 ب21. يبقى كده في 9 أسابيع ترسم 21 لوحة. إذا أردت شراء فاكهة الموز، فأي مما يلي يكون الاختيار الأفضل. خلي بالك الكاس ده يا شباب، يعني هو بيقول لك الواحد كيلو ب10 جنيه، فأنهي خيار أفضل؟ 1 على 10 يعني الكيلو ب10 جنيه، ولا الكيلو ب12، ولا الكيلو ب8، ولا الكيلو ب15؟ أكيد طبعا الكيلو ب8. أكيد الكيلو ب8. طب رقم السؤال الثاني أكمل ما يأتي. بيقول لي تقرأ صفاء 30 صفحة من كتاب في 15 دقيقة، فإن معدل الوحدة صفحة لكل دقيقة، يعني هنقسم 30 على 15 فتديني 2، يعني هي كده بتقرأ صفحتين في الدقيقة. بيقول لك تحرث آلة زراعية 6 أفدنة خلال ساعتين، فإن معدل ما تحرثه في الساعة الواحدة. يبقى احنا هنعمل ايه؟ هنقسم 6 على 2 فيها 3، يبقى 3 أفدنة لكل ساعة. معدل الوحدة الذي يعبر عن ثمن 3 كيلو جرام من الفاكهة مقابل 15 جنيه، يبقى نقسم 15 على 3 فتبقى كده 5 جنيه، 5 جنيهات لكل كيلو جرام. ماشي يا شباب. السؤال الثالث بيقول لي يدخر أحمد مبلغ ثابت شهريا قيمته 200 جنيه، يعني كده عدد شهور ادي 1 فيها 200، 2 400. طب انا عايز اعرف هو عايز ايه. قال لك وحدد اجمالي المبلغ المدخر خلال الشهر الايه الخامس، يعني عايزين 5، يبقى هنا 3 600، 4 800، 5 1000. يبقى في الشهر الخامس هيدخر قد ايه؟ 1000 جنيه. يبقى كده في الشهر الخامس يدخر 1000 جنيه. ماشي يا شباب. بيقول لي ماكينة تنتج 81 متر من القماش في 3 ساعات، يبقى نقسم 81 على 3 فتطلع 27. احسب معدل إنتاج الماكينة. يبقى كده الماكينة هتنتج قد إيه؟ 27 متر في الساعة الواحدة. وبكده يا شباب يبقى احنا خلصنا الدرس الأول والثاني والثالث في الوحدة العشر. إن شاء الله هنحاول نحل عليهم أكتر في مراجعة الشهر. كده يبقى أنت فهمت يعني إيه معدل الوحدة، وأشوفكم إن شاء الله في فيديوهات كتيرة جاية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.